هو أنا ليه حقي مرجعش من اللي ظلمني؟ أنا حقي فين؟ في يوم من الأيام سيدنا موسى جاله الشوق إن هو يعرف ربنا سبحانه وتعالى بينام ولا لأ، فبيسأل ربنا وبيقوله: هو أنت يا رب مش بتنام؟ فربنا تعجب وقال له: يا موسى، إن أردت هذا فاذهب إلى الجبلين. وفعلا ربنا أوحى لسيدنا موسى بمكان الجبلين، فراح سيدنا موسى واقف ما بين الجبلين بالظبط زي ما ربنا قال له. وبعيد عن الجبلين بشوية كان في بير مية. في لحظة فات شاب طويل عريض وميل يشرب من البير ده، وهو بيشرب من البير ده وقعت منه فلوس كتير، وخلص شرب ومشي من غير ما ياخد باله. لحظات وفات طفل صغير من جنب البير ده، فشاف الفلوس اللي كانت واقعة، في لحظة أخدها وجري. وبعدها بدقايق فات راجل كبير عجوز وشرب برضه من نفس البير، وسند ظهره عليه شوية علشان يرتاح. وفجأة رجع الشاب اللي وقعت منه صورة الفلوس دي، وافتكر إنها وقعت منه وهو بيشرب من البير. ولما رجع ملقاش غير العجوز ده. قال له: انت اللي اخدت مني الفلوس. الراجل قال له: فلوس ايه يا ابني؟ انا ما خدتش حاجه. المهم كل ده وسيدنا موسى بيراقب من بعيد ومش فاهم ايه اللي بيحصل. فجاه كلمه من هنا وكلمه من هنا، الشاب قام قاتل الراجل العجوز ده. سيدنا موسى اتفزع وقال بصوت عالي: يا رب، يا رب، حصلت مظلمه في الارض. الطفل الصغير هو اللي اخد الفلوس والراجل العجوز مات ظلم يا رب. فرد ربنا سبحانه وتعالى على سيدنا موسى: يا موسى، الفلوس اللي وقعت من الشاب كان سارقها من ابو الطفل الصغير، ورجع الحق لاصحابه في الدنيا. يا موسى، العجوز اللي مات ده كان قاتل ابو الشاب ظلم، والشاب ده كان لسه طفل وقتها، ورجع الحق لاصحابه في الدنيا. عرفت يا موسى؟ أيليق بي ان انام واغفل ام لا؟ ساعتها سيدنا موسى سجد واستغفر ربنا. لو انت صاحب حق او مظلمه او اذى نفسي تسبب لك في حد، حقك هيرجع، لأن دايما ربنا بيمهل الظالم يوم واتنين وعشرة، وفجأة بيتدخل القدر وبيعيد الحقوق تاني، وبيرتب المقامات وبياخد كل ذي حق حقه. بس المرة دي حقك بيجي لحد عندك من غير ما تتعب نفسك. وسبحان الله، بعدها ربنا بيملأ قلب اللي ظلمك بهيبة تجاهك لما بيشوفك أو حتى بتيجي سيرتك. حقيقي يا بخت اللي بيعرف يصبر على حقه لحد ما ربنا بذاته ينصره. وينصرك الله نصرا عزيزا.